Chaque fois, parce que انا ما نديروش ديما، نديرو هكا غير في les événements كامل, mais je préfère نولي نديرو ديما parce que نحبو. Voilà, تستاهل. سليم. مبروك عليا وانا يوسف شوفونا صغري تاعو. شوفي قلت لها يما راحتي النفسية، هذا هو مودي. شوف، إضاءة خافتة، دنيا نظيفة، ريحة هايلة، بسم الله ما شاء الله. سألوني عنك، إذا بتقدري تعالي هلا. أهلين يا حلوين، صباح الأنوار، صباح الحب والعز والهنا. J'espère que tout le monde va bien, j'espère que la journée تاعكم se passe excellente. Pour ma part, ça va الحمد لله، الصحة والهنا. إن شاء الله تكونوا جوزتوا هاد السمانة وانتم كامل متهنين. Voilà, شوفوا, j'ai décidé باش نحط هاد la vidéo vendredi, mais malheureusement ما قدرتش نحطها. راني دوكا وانا حندير ال audio ونحطها لكم ان شاء الله samedi، ان شاء الله اذا كنا من الحيين. طمنوني عليكم، ان شاء الله راكم كامل بخير، صحتكم جيده، اموركم راهي ماشيه à la bien. Voilà, الناس اللي سقسات عليا نقول لكم mille merci, vous êtes un amour, toujours نقولها لكم parce que c'est vrai, هذاك هو الصح. Vous êtes un amour, نحبكم و merci و mille merci pour الناس كامل اللي سقسيو عليا. Voilà, هنا عندنا فيديو جديده sur ma chaîne. Toujours خلي لكم انستغرام في اول تعليق مثبت، و la chaîne تاعي اللي اول خطره تصادفها عجبك ال contenu ما تنسيش ديري like على la vidéo وديري subscribe، تفعلي les cloches هكا باش يوصلك اي جديد خاص بالقناه. Voilà, انستغرام قلت لكم le lien راهو في اول تعليق مثبت، تعبزوا عليه راح يخرج لكم هو الاول. Voilà, هذه هي. شوفوا la vidéo تاع اليوم فيها درت un grand ménage ل ma chambre، هكا نزلت حوايجي وكامل. انا البنات نحيد الحوايج تاع الشتا parce que كنت في هاد البلاصه حاطه الحوايج تاع الشتا وتاع الصيف، mais remarquيت بلي c'est bon، ما عنديش même pas نزيد نحط الحوايج تاع الصيف وما كفتنيش البلاصه. نحيد الحوايج هادوك تاع الشتا كامل، طبقتهم وخبيتهم، خليت غير quelques trucs والباقي كامل حطيتهم حوايج تاع الصيف. Voilà, تاني الغدوه كنا رحنا عند خالتي، درت قهوه لنجاح تاع ولدها. ان شاء الله نتوما تاني صحاب الباك غدوه ان شاء الله النتائج، ربي يوفقكم، لكل مجتهد نصيب، جميع واحد تعب ان شاء الله ينال من التعب تاعو. تاني جميع الامهات ربي يفرحكم ان شاء الله. فرحه الباك لا يوجد مثيل لها في الدنيا، على قد ما تفرحي على قد ما تنجحي في حياتك، بصح الفرحه تاع ال bac c'est autre chose، صدقوني اللي جربوها على بالهم. Déjà هذاك stress، هذيك اللحظات هذوك الاخيره، وكي تسمعي بلي c'est bon كي نجحتي تخرج لك الف مبروك. ربي ان شاء الله كامل يفرحكم، وان شاء الله تاني اختي العام الجاي ربي يوفقها، بنات خالتي، جميع واحد ان شاء الله حاب ينجح في حياته ربي يوفقه. Voilà, تمنوا الخير لبعضاكم الزينات تاعي، parce que جميع واحد يتمنى لخوه الخير في الدنيا راح يعطيها ربي كيما تمنى وما كتر. Voilà, ما تخليوش الغيره تعمي قلوبكم، ما تخليوش الحسد هذاك يعميكم ويخليكم ما تتمناوش الخير وتديو الاثم sans faire attention. فاحذروا هاد الاشياء، خليو ديما قلوبكم même هكا ويجيكم هذاك الاحساس évitez. تجي هكا في بالك انك ديري الشر في هذاك الانسان ولا تخمي فيه بالسوء، نحي هذاك التخمام وبدلي هذاك التخمام و essayez ديري معاه des gestes ملاح هكا باش كل مره تسيطري على نفسك وما تخليش هذيك الغيره قلت لكم والحسد يعني قلوبكم ويديكم الى الهاويه. فهاد الاشياء يعني راهي مجرد احساس ومن بعد راح تنعكس في الافعال وتكون واضحه، راح تكون إثم في الباطل، يعني ما حتربحي منه والو، راح تربحي غير الإثم، وهذا مش ربح، نعتبرها خسارة. أنا في وقت ولات فيه القلة القليلة جدا أنك تلقاي إنسان ما يغير ما يحسد، يفرح لفرحك يحزن لحزنك، هاي ولات قليلة، que ce soit في الجيران في la famille في الأصدقاء، قليلة جدا جدا. فعندما تلقاو عندما تلقاو انسان بهاد الصفات، انه ما يغير، ما يحسد، ما يحسب لك، ما يفرح لحزنك، غير احتفظوا بهم parce que راهم قريب ينقرضوا صح صح. هيا الزينة تاعي، نعودوا la vidéo تاعنا. شوفوا، حكمت هذاك، قلت لكم هذيك الجهة كامل هبطتها، هبط يعني كامل الجهات، parce que انا يا جهة حاطه فيها الحوايج اللي لازم يتعلقوا في les châtels كامل، وجهه حاطه فيها الفراش تاعي تاع ma chambre، وجهه حاطه فيها قشي انا. من داك هكا كي نعود نهضر مع ماما وكامل، نقول لها نهار نتزوج ومنا، نقول لها راجلي ما عندوش même pas وين يحط القش، غير يشري خزانه خلاف، tellement انا مسيطرة على القش. malgré راكم شفتوا l'armoire راهي غير تاعي، ما عندي حتى واحد معايا. اختي تحط وحدها، ماما تحط في l'armoire تاعها، نحط وحدي. وحنا اصلا في الدار كل واحد عنده هكا خزانه spéciale ليه وهكذاك، غير ماما وبابا مع بعضهم هكاك، وما هيش كافيتني، لو كان نلقى وين نزيد نحط. voilà. شوفوا، كملت هكا، فرزت هذيك l'armoire de A à Z كامل، مسحت لها la poussière. imaginez، malgré راهي مغلوقه هكاك ولقيت la poussière من تحت. كاينه تاني واحد الجهة حاطه فيها les chaussures تاعي، هبطتهم كامل، مسحتهم، لقيت فيهم هكا شوية تاع poussière، نحيتها، عاودت رديتهم، ستفتهم كامل، رديت كل حاجة لبلاصتها، ويا مزيان ويا محلى قالوا كان جاي يبقى. Voilà، ما كاش حاجة ثابتة في الدنيا، كلش متغير، كلش كلش. على بيها toujours نخدمو شغل نزيدو نعاودو نخدمو باش نبقاو toujours في جو هادئ، جو نظيف، نعيشو حياة à l'aise، parce que الاساس يعني وين تروحي وتقعدي وتحسي روحك à l'aise وتعيشي à l'aise ومنا هي دارك. يعني الناس اللي مزوجين هاي دار راجلك، واللي عند les parents تاعهم دار والديهم. Voilà، هذيك هي الدار اللي تحسي فيها bien، هذيك هي الدار اللي تقعدي فيها bien. كيما تقول ماما، داري مستور تعاري. Toujours ماما تقول لنا كي تعودوا تخدموا في الشغل خدموه باتقان هكذا، parce que ماشي مليح تروحي تخدمي خدمة وتلبزيها، ماشي مليح خلاص. Voilà، même هكا تكوني في دار والديك، تكوني مزوجه وتروحي تضيفي عند دار والديك، ولا تكوني مازلتي ما زوجتيش، ولا تروحي هكا ضيفه وتحبي تعاوني هذاك الانسان، عند خالتك، عند جدك، عند ما باليش، عند اي انسان هكا تروحي وتحبي تعاونية ولو حاجة خفيفه، خدموها باتقان. Voilà، هكا باش تديو الاجر الكامل، parce que كل شيء نخدموه même هكا في دارك، يعني اللي راكي عايشه فيها في دار والديك هكاك، وهذاك الشيء رايحة تؤجرين عليه. سبحان الله، يعني ربي سبحانه شحال حنين وشحال يحب عباده. ان شاء الله ربي يقدرنا كامل ونديرو غير ان شاء الله الخير، ربي يثبتنا ان شاء الله، ربي يهدينا اجمعين. Voilà، هنايا بعد ما كملت كلشي، مسحت هذيك la poussière، خرجت هذوك les tables de nuit parce que مسحتهم هكا من اللورا، وراح ندير تسييق، الله الله، راح نسرد كامل هذيك الدنيا، فحسيتهم بلي حنا ديرونجيوني، خرجتهم. انا جبت هذا lave-sol تاع امير، j'adore، نحب ال rose، ال mauve وال bleu، ال rose وال mauve وال bleu هيه، وهذاك ال blanc شوية عندي معاه histoire pas bien، على بيها بقيت هز عليه هذيك النظاره، كل ما نشمها على بيها نقولوا لبابا ما تجيبهناش. هنايا سيقتها super bien، جبت كامل هذيك الغبرة وكامل. باش نكون sincère معاكم، والله العظيم ما لقيتها مسخه بزاف، parce que انا قايمة بيتي نحبها اصلا، تما نلقى روحي à l'aise. هاد الايامات قلت لكم مانيش نبات فيها parce que فيها سخانه بزاف ومانيش مديره un climatiseur. نحوس على واحد اللي يكون ماشي يلصق في الحيط، لا لا، نحوس هذاك اللي يجي متحرك. ما لقيتش هكا une marque مليحة وتكون تبرد super bien. شفت واحد ما عجبنيش، يبان هذاك النوع اللي تحطي له الماء وكي يخلص هذاك الماء يحبس، يولي ما يبردش. Imaginez وترقدي في الليل بالنوم وكامل تنوضي تلقاي روحك سخونة وهكا، ولازم ما بارد ومنا. المهم ما لقيتش حاجة اللي تساعدني. انايا même هذيك الحوايج تاع ال cosmétique تاعي، les produits كامل هبطتهم وعاودت مسحتهم، مسحت كامل les parfums، les plateaux miroirs. هنايا كانوا خلصوا لي les cotons، عاودت حطيتهم. وهنا جبت الفراش تاعي العزيز تاع les cœurs، هذا اللي جاي في ال rouge وال blanc. Voilà، ال tissu تاعو بزاف بزاف هايل، d'ailleurs راكم شفتوه معايا من قبل، غسلته وبقى كيما راهو. حتى جبت هادو les tapis تاني descente de lit. Voilà، هذه هي، بدلت هادوك. Les bougies، وهنايا حاطه الفيلم تاعي نتفرجوا المسلسل، pardon، تاعي العشق تاعي. نحب نتفرجوا في كامل les saisons، شتا، صيف، et surtout في الشتا نموت عليه. Chaque fois نعاود نتفرجوا يبقى عندي هذاك الحماس نفسه تاع اول مرة تفرجتو، كيفاش راح يكملوا les histoires. J'adore العشق الممنوع، نموت عليه. Voilà، شوفوا كيفاش خرجت ma chambre، بسم الله ما شاء الله، خرجت لي هايلة comme d'habitude. كل الفراش نحطو معاها، سبحان الله كيفاش يخرج لي هايل هايل هايل، يعني يتواتى معاها اي فراش. Voilà، هنايا شوفوا هذه جابها لي خويا، جاب parce que فيها les cœurs ومكتوبه فيها love وكامل، فشراها لي باش نشعل بها les bougies تاعي. هاد اليامات مانيش نشعل فيهم parce que على بالكم باللي نحبهم كتر في الشتا. هما même في الصيف هكا، هادوك اللي يجيو parfumés هما الملاح، mais هادو je préfère نشعلهم في الشتا. شوفوا كيفاش la coiffeuse تاعي كيفاش راهي تشعل، كل حاجة في بلاصتها، كل حاجة ممسوحه، كل حاجة نقية، بسم الله ما شاء الله. Même les tiroirs كنت رديت كل حاجة لبلاصتها، مسحتهم كامل، même les produits اللي فيهم مسحت كلشي كلشي هكا باش نقعد à l'aise. على بالكم انايا surtout كي نعود خارجه، كي نخرج هذيك la coiffeuse نقلب لها سافيها العافية، malgré ما نستعملش كامل les produits، بصح ندخل لها تاع الماكياج في وسط هذوك تاع skincare، تاع skincare في وسط الماكياج. ما على باليش علاه، و chaque fois نقول نحي طبيعة هذه ونزيد نعاود نولي لها، ما قدرتش. Voilà، شوفوا لي كيفاش خرجت لي ma chambre، بسم الله ما شاء الله، خرجت هايلة comme d'habitude. هنايا حاطه هادوك les produits gel nettoyant، هذيك eau de Cologne، هادوك اللي نستعملهم toujours حطيتهم من الفوق. كاين بزاف بنات يقولوا لي راني علاش حطيتهم من الفوق وكامل، انا حطيتهم عاجبني، en plus نستعملهم toujours، يعني على بها نحطهم على طريق اليد. Voilà، كنت حطيت هذاك تاني les panneaux وال rideau في ال beige وال blanc، وفيهم هكا شوية تاع ال argenté هكا باش نكسر الالوان. Voilà، وهذه هي زينة تاعي اللي وصلت حتى لهنا ونسات ما دارتش j'aime على la vidéo. واش راكي تستناي؟ ديروا لي vos j'aime هكا باش pour m'encourager، هكا باش ما نحسش باللي راني وحدي، نحس باللي راكم معايا، باللي راه عجبكم ال contenu، باللي راكم مستمتعين ومستفادين معايا. Voilà، تاني هنايا après ما خلصت et tout رحت شربت هكا كاس تاع قهوه، الله الله، ice café، ومن بعد حبيت هكا نهدر معاكم، نقول لكم شعوري في البلاصه. بعد ما حبيتش هكا نخلي حتى من بعد كي ندير audio كامل، لا، درت لكم vidéo même jour بعد هكا باش نقول لكم احساسي في بلاصتو. طفيت الضوء، خليت غير الاضاءة الخافته. شوفوا لي الجمال، بسم الله ما شاء الله، راحة نفسيه، هذه راحتي النفسيه، هذا هو مودي. شوف، اضاءه خافته، دنيا نظيفه، ريحه هايله، بسم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كيفاش نديرو chaque fois، parce que انا ما نديروش ديما، نديرو هكا غير في les événements كامل، mais je préfère نولي نديرو ديما parce que نحبو. Voilà، لبست هاد la parure تاع léopard، شوفوا جاية بزاف بزاف هايلة. هاد البنات هاد ال parure déjà فيلميت الفيديو على الاكسسوارات، ان شاء الله في الفيديو القادم راح نحطه لكم. راني تريشيت déjà ولبست هاد ال parure قبل ما نحط la vidéo، mais normal même هاد la gourmette تاع ال bibelot بزاف هايلة، ان شاء الله في الفيديوهات القادمة راح نحطها لكم parce que التصوير راح يكون واضح احسن من هكذا. تاني الناس اللي ماهيش مابونيا تابوني القناة وتفعل les cloches هكا باش يوصلها اي جديد خاص بالمحتوى تاعي. خليكم toujours الانستغرام تاعي في اول تعليق مثبت. مرحبا بكم الزينات، و toujours نعاودها، اللي عجبهم ال contenu في الانستغرام رايحة نرد على كامل les messages تاعكم. Bienvenue sur ma chaîne، bienvenue sur ma page انستغرام، راح نرد عليكم كامل ان شاء الله. صح في الفترة السابقة كنت ما نردش parce que كانت كاينه هكا شوية les messages بزاف وانا ما كنتش نقعد، mais هاد المرة ان شاء الله راح نرد عليكم كامل. Voilà، restez branchés، نكملوا la vidéo تاعنا مع بعضنا. بقى لي غير هاد le gloss نزيد نابليكي هنايا ونمشي البارفان تاعي ونكون كمل. يعني حنلبسو هذا هو، شوفوا لي جاي فيه ال mauve، ال rose هكا، شوفوا جديد، même pas ما نحيتلوش التيكات كنا نحيها. شوفوا بزاف بزاف هايل، حبيت. شوفوا جاي كبير ويهز، وانا نحب ce genre تاع les sacs. هي كانت الغدوة كي عدت رايحة، حبيت نهدر معاكم هكا وندير لكم فيديو في بلاصتها. هنايا كي جينا رايحين للقهوة تاع ولد خالتي، الف مبروك عقبال ان شاء الله النجاحات الاخرى. هنايا صورت هكا غير شوية، كانت صورت اختي، كي تشوفوا التصوير ماهوش bien عرفوا باللي ماشي انا اللي صورت، parce que انا j'aime pas هكا ندخل في وسط الناس ونصور وكامل. فديت مقتطفات، قالت لي خالتي روحي صوري، صورت هكذا شوية هكا برك باش تعيشوا معايا الاجواء. وفي الاول كي كنت نهدر لكم، هدرت لكم على الايلاينر، قلت لكم هكا حبيت نبلي نديرو ديما باش تمشي يدي فيه. وصلنا الى نهاية الفيديو، انتظروني في الفيديوهات القادمة. bye bye، نحبكم.